الكل، ان شاء الله رمضانكم مبروك، تسموه بالصحه والعافيه. رجعنا لكم اليوم في موعد جديد من برنامجنا انفوبرونور. دونك اليوم معنا ضيفنا سي رمزي الفقيه. سي رمزي الفقيه اللي هو المدير الجهوي لوكاله النهوض بالصناعه والتجديد. صباح الخير رمزي. صباح الخير مدام ايمان. رمضانك مبروك. عسلامة دايما عليكم. عايشك. دونك اليوم باش نحكيو على المناظرة الوطنية للتجديد اللي هي من تنظيم وكالة النهوض بالصناعة تحت إشراف وتجديد، دونك تحت إشراف وزارة الصناعة. دونك رمزي كان تقدم لنا شوية المناظرة هذه وأهم الخدمات اللي تقوم بها زاد الوكالة. نجدد شكري ليك مدام إيمان على الاستضافة هذه، وترافيرك أنت تحية لكافة العاملين بالإذاعة منار FM. دونك نبدا من فيتنتي وكالة النهوض بالصناعة والتجديد. هي مؤسسة ان شاء الله العام الجاي نحتفلوا ب500 المؤسسة. كيما نورمالمون يعرفوا اغلبيه العباد تقريبا اول او من اكثر هي هيكل عمومي يعني بتطبيق سياسة الدولة في مجال الصناعة والتجديد. تقريبا ندخلوا في كافة مجالات او مراحل نقولنا. هي في الدورة الرابعة متاعها بعد 2016 2014 18 و16 بالتعاون مع الاتحاد التونسي للصناعة والتجارة لوجيكا، وكالة التعاون الفني أو الفني الألماني GIZ، والتعاون مع برنامج إينوف إي فينانسي اللي هو برنامج ممول من الاتحاد الأوروبي. دونك الدورة هذه بدأت أول المناظرة الوطنية في دورتها الرابعة، بدينا الانطلاق تاعها من شهر فيفري، تتواصل لو ديبو دي كانديداتور حتى اليوم 2 ماي بالتحديد. يعني آخر أجل للتسجيل يوم 2 ماي 2021. المناظرة هدفها كيما الهدف متاع تشجيع التجديد هو يعني كل ما هو مساهمة في نشر ثقافة التجديد، كل ما هو مساهمة في محاولة ربط الصلة بين العالم الأعمال كنجم نقول المؤسسات الصناعية عموما وعالم البحث العلمي والمؤسسات الجامعية وغيرها. محاولة لدفع نسق متاع تشجيع لتثمين البحوث العلمية باش يتعداو للإنجاز كنجم نقولها الكلمة على المستوى الصناعي أو غيره. وبالطبع هذا الكل في إطار هدف الكبير متاع الوكالة اللي هو المساهمة في استراتيجية الدولة وفي أهداف الدولة في تشجيع كل ما هو تطوير تكنولوجي، كل ما هو تطوير البحث العلمي والتجديد بصفة عامة. دونك هنا حسب فهمت سي رمزي اللي المناظرة هذه كما قلت انت الهدف نتاعها هو خاصة تثمين البحوث اللي هي باش تنجم تكون محاور نتاع مشاريع وخلق قيم مضافة دونك للمؤسسات. دونك هنا يظهر لي بالنسبة للمناظرة هذه السبيسيفيسيتي نتاعها ولا الخصوصية نتاعها اللي هي معناها السيبل بليزيور كاتيجوري. دونك مش كان أصحاب أفكار المشاريع، معناها حتى اللي عندهم أصحاب البحوث العلمية ولا اللي دكتوراه يظهر لي ينجموا يشاركوا في المناظرة هذه. هو في الحقيقة معناتها المناظرة الوطنية للتجديد ما تهمش كان الناس اللي عندهم بحوث علمية أو تهم برشا دي بروفيل بليزيور بروفيل أو بالتحديد 6 بروفيل دو بارتيسيبون في المناظرة هذه. كيما ينجم يكونوا مؤسسات صناعية عندها فكرة، عندهم بروتوتيب يحبوا يعملوه، كيما تنجم تكون جمعيات مهنية، يعني جمع ما عادش مثلا الجمعية المهنية للجدي نابورت كوا معناتها الخضر والغلال مثلا، يعني المهنيين اللي في السيكتور هذاك عملوا انوفاسيون معينه يحبوا يقدموا كيما دونك هذه الكاتيجوري او بلوتو البروفيل الثاني، النوعيه الثانيه من المترشحين اللي نجموا يترشحوا المناظره هذه. المؤسسات الجامعيه ومخابر البحث بصفه عامه، الهيكل الدعم يعني كيف نحن الوكاله بهم نحن ما نجمش نشاركوا باعتبارنا الجهه المنظمه. دونك هذه الفئه الرابعه لي ستارت اب اللي هم المؤسسات الناشئه وكل ما هو مجدد مستقل بين قوسين او انوفاتور انديبوندون بصفه عامه. دونك هذم هما نعاودهم جوست باش نكونوا لي 6 بروفيل هذوما. دونك المؤسسات الصناعيه، المؤسسات البحث العلمي او المؤسسات الجامعيه، لي اسوسياسيون بروفيسيونيل، الهيكل الدعم او الستركتور دابوي على لينوفاسيون او ترانسفير تكنولوجيك اون جينيرال، المؤسسات الناشئه واي كل مجدد مستقل بصفه عامه.
دونك هذم لي 6 بروفيل. نرجع بك شويه مدام ايمان. دونك جوست باش نذكر لي كاتيجوري دي بري او لي كاتيجوري اللي نجموا يترشحوا فيهم الناس هذوما لي 6 بروفيل هذوما. فما 6 انواع او 5 انواع سامحوني، انواع نتاع لي كاتيجوري نجموا يقدموا الترشح نتاعهم فيه اللي هما فما سكون ابل لا كاتيجوري دي انوفاتور كولابوراتيف. انوفاتور كولابوراتيف en fait نحن شنو هي المناظره لانواع لي انوفاسيون. يعني انا عندي انوفاسيون باش نقدمها في المناظره. دونك سولون جو في لا كلاسي سولون انا شنو سولون لينوفاسيون شنو فما سكون ابل انوفاسيون كولابوراتيف اللي هي جينيرالمون une association جايه من كلمه collaboration. C'est une association بين deux entités. نجم يكونوا زوج مؤسسات، زوج مؤسسه جامعيه ومؤسسه تشاركيه. قاتلوش في الكلمه بالعربي. دونك تشاركنا في حاجه باش نعملوا اون انوفاسيون. ديجا عندنا في العالم برشا امثله انه تلقى شركات كبيره تتشارك مع بعضها باش يخرجوا ان برودوي ولا غيره اون انوفاسيون معينه. دونك قلنا هذه الكاتيجوري الاولى ان هي اسمها لينوفاسيون كولابوراتيف. l'innovation الثانيه دونك لا كاتيجوري دي تو سكي تجديد انوفاسيون pour la maîtrise de la crise Covid-19. دونك في اطار اللي نعيشوا فيه عندنا تو اكثر من عام الجائحه نتاع Covid-19. دونك on a proposé une catégorie d'innovation اللي الناس تجيب تجديد في اطار مجابهه الجائحه نتاع كوفيد. خاصه في ميدان الصحه زاده والتكنولوجيا بالطبيعه. في كل القطاعات هي راهو تكون ممكن احنا نخمو في الصحه خاطر ذيك اول حاجه تجينا لمخاخنا لبالنا بيسكو هي كما نقولوا الخط الاول. الكاتيجوري الثالثه هي توسكي انوفاسيون في التحول الرقمي والصناعه الذكيه. دونك دون لا ترانسفورماسيون ديجيتال لاندستري 4.0 اللي هي الجيل الجديد من الصناعه. الكاتيجوري الرابعه سكون ابل انوفاسيون مانجيريال اللي هي تقريبا في كلمتين توسكي افكار مجدده اللي كي انترودويز دو نوفيل براتيك نقولوا نحن بور اوغمونتي لا بيرفورمانس تاع المؤسسه. دونك دي انوفاسيون في المانجمنت نتاع المؤسسات اللي تساهم في تطوير لي بيرفورمانس نتاع المؤسسه. دونك انوفاسيون مانجيريال اكزاكتومون. اي لا ديرنيير كاتيجوري سي لا كاتيجوري دي انوفاسيون فروغال اللي هي في كلمتين les innovations qui visent à résoudre des problématiques techniques. Donc نعاود pour récapituler donc 5 catégories. Donc l'innovation collaborative, l'innovation pour la maîtrise de la crise Covid-19, l'innovation dans la transformation digitale 4.0 et industrie 4.0 سامحوني, et la catégorie des innovations managériales et enfin catégorie des innovations frugales. Donc هذم les 5 catégories ينجموا يشاركوا فيهم les 6 بروفيل اللي حكينا فيهم بكري من مؤسسات صناعيه لي ستارت اب لي اسوسياسيون مؤسسات جامعيه وغيرها. دونك شاك بروفيل من الفئات المستهدفه هي تنجم تختار الكاتيجوري اللي تاعنا النشاط نتاعها دونك وتشارك بها بيان سور. دونك اللي حاب يشارك سي رمزي دونك اسكو فما اون بلاتفورم فما ان بروسيس كانديداتور شنو باش يحط فيها اسكو فما مثلا ليكزيجونس نتاع دوموند دو بروفي ما نعرفش خاطر كي نحكيو على الانوفاسيون ويحكي باش يعطي فكره جديده ديما يخاف. دونك هذيك علاش احنا الاكثريه كي نحكيو مع لي جون بروموتور ولا مع المؤسسات تقول لك عندي انوفاسيون مي ما نجمش نحكي عليها. دونك هنا بالنسبه باش نشجعوا احنا دونك بور بوستولي للكونكور هذايا وزيدا باش نعطيوهم الراحه النفسيه اللي هما الحقوق نتاعهم باش تكون محفوظه معناها. كلامك في محله انتروغاسيون تاع اي واحد عنده فكره جديده او اختراع حاجه طبيعيه جدا يحب يحمي الفكره نتاعو يحب يحافظ عليها ماذا بيك ما يحكيلكش عليها جمله في نفس الوقت. هو بالنسبه للمناظره راهو بالنسبه للجوري بالنسبه للابي عموما دوبوي دي زاني من نعملوا في لي كونكور نعملوا في كونكور دينوفاسيون ولا كونكور دو لانفونسيون راهو ديما فما اولا من ناحيه ان انغاجمون دو لا بار دو كانديدا اللي الفكره هذيك بالحق نتاعو زاد دون با بيان سور سا بوت اتر ارغمونتي انو يجيب ورقه اللي هو مسجله في لي بي او غيره من الوثائق. في نفس الوقت راهو فما ان انغاجمون عند لي ممبر دو جوري الكلهم نوعا من تصريح الشرف انه ما فما حتى انفورماسيون كي ديفولغي اون دور دو لا كوميتي اللجنه يعني هذيك نتاع الفرز التحكيم سي جو بو دير وي
دونك من الناحيه هذه ما فما نجم نقول لك معناتها ما فما حتى نوع من القلق ينجم يخم فيه لو كانديدا خاطر لابي مانيش اون فيت على اسم مبادره وطنيه اللي نحن ندافعوا عليه دونك اون سو بيرمي با باش نسمحوا بحاجه دون سو سونس. بار كونتر في كلامك مدام ايمان سامحني ذكرتني هكا انا جي باسي شويه من بكري. بون لا سبيسيفيسيتي الكبيره بين قوسين في الفيرسيون الجديده في ليديسيون هذيا نتاع لا كاتريام ايديسيون سي كو لا كانديداتور ا 100% ديجيتال. معناتها ما عادش يجيب لنا دوسي اوراق انفلوب اكسترا tout est fait sur la plateforme. ندعي الناس الكل يدخلوا على البلاتفورم تاعنا دونك www.concourinnovation.tn. Tout est expliqué تقريبا معناتها من الريغلمون les étapes الكل pour la demande de candidature. Exactement. وكل شيء سي ان لين معناتها فما ان فورمولير اللي تعمل اون لين فما بلاصه وين تعمل مثلا من الحاجات تقول قال بلاصه لي زونتروتيان الاولانيين على الاقل اكسترا. فما بلاصه وين il peut il upload une petite vidéo de présentation vidéo de pitching l'idée نتاعو. وتقريبا معناتها شنو هو تو لو دوسيي باش يحط فما بارتي تيليشارج لو دوسيي تكنيك لا فيديو كيما قلنا كان فما دي تصاور نتاع لي بروتوتيب نتاع ماكيت معناتها كل كانديدا يحط لو ماكسيموم دو دوكيومون ولا دانفورماسيون اللي كي بوف معناتها ابوي لور دوسيي معناتها في الاخر. وكيما قلت لك فما تصريح على الشرف هذا اللي حكينا عليه من بكري كوم كوا معناتها لي انفورماسيون فورني سون توس معناتها نتاعو وكو زاد باش يكونوا كونفيدونسيال تو سا. دونك هذا تقريبا معناتها لي زيتاب. دونك معناتها ندعو المستمعين باش يدخلوا على السيت دونك نعاودوا concourinnovation.tn يلقاو لي ديتاي دو كونكور شكون اكثر لي ديتاي على لي بروفيل شكون من ينجموا يشاركوا شنو هما المجالات نتاع الانوفاسيون ينجموا يبوستيليو معناتها يصبوا فيهم. هذا هو نقول نحن بيان سور على ذمتهم في لابي في وكالة الصناعة والتجديد كسوعة في المهدية شارع في مارس أو في 24 ولاية على ذمتهم pour plus de détails plus d'informations. ما نعرفش مدام ايمان ساعات راني نخليك تتكلم برشا بتتفق شيء. انا جوست نحب نرجع معك جوستومون خاطر قبل ما نجي اللقاء نتاعنا هذا دخلت انا جوستومون على البلاتفورم دونك www.concours-national-innovation.tn واول حاجه جبدتني اللي هما لي كوب دونك لي لوريا اي لي بري اللي انا ريت فما 10000 دينار 15000 دينار اللي هما فريمون دي بري اسي انتريسونت. دونك اسكو لهنا بالنسبه apparemment فما 3 lauréats par catégorie هكا ولا دونك ديجا فما معناها بزيد شانس Voilà, donc 15 prix, c'est déjà c'est très intéressant. بالنسبة les montants est-ce que les entreprises justement est-ce que تاخذهم en nature, en numéraire? تاخذهم en espèces. Ah parfait. En espèces. Les montants sont quand même intéressants. فلوس وانا نقول ce qui est plus important que الامور اوكي تشجيع مادي 5 10000 15000 c'est important باهي surtout pour un jeune ولا واحد لو باش يعمل بروتوتيب par la suite. صحيح surtout pour le lancement نتاع البروتوتيباج ça aide beaucoup. حتى احنا نعرفوا la majorité نتاع les porteurs de projets مشكلته في الاول في الفينانسمون نتاع البروتوتيب خاطر يقول لك كاين pour pouvoir convaincre les banquiers surtout في l'innovation حتى ساعات كي نحكيو avec un banquier يحسها مغامره باش يمشي معاك معناها pour financer quelque chose معناها pour financer une innovation اللي هي بالنسبه لي هو elle représente un risque majeur معناها دونك فما برشا يقول لك ماذا بيا في ان فينانسمون اللي خولي باش نصنع البروتوتيب نتاعي باش نجم au moins نبدا التيست نتاعي sur le marché pour bien sûr نعمل l'étude نتاعي sur le marché et surtout convaincre le banquier. Donc de tels montants justement اني راهم علاش سالتك اسكو en nature en numérique خاطر بالحق نتصور هنا بكلهم باش يمشيو في البرودكسيون تاع البروتوتيباج اللي هو سي تري امبورطون باش au moins l'innovation تولي ان برودوي. صحيح ولو انه معناتها مش كلهم لي انوفاسيون كلهم فيهم وراهم un produit ou une invention etc. mais ديما le flow c'est important ديما c'est motivant mais انا نقول le plus important dans tout ça c'est حاجه اللي هي اكثر من الماتيريال plutôt اللي هو انه لي غانيون دي كونكور باش يكونوا يشاركوا معنا كابي في التظاهرات اللي تنظمهم لابي bien sûr gratuitement.
نعرف نحن نعملوا plusieurs événements كل عام que ce soit des journées à l'échelle nationale que ce soit نشاركوا parfois نحن à l'étranger bon صحيح توا مع الكورونا ستاند باي شويه مي نشاركوا في دي salons des manifestations لبرا دونك نهزوا تستدعيهم يحضروا معاك للغايه في les éditions اللي فاتوا هذا شنو صار واللو بلوز امبورطون اكثر من هذا c'est ce que j'appellerais ou ce qu'on appelle le coaching, un accompagnement. خاصة ديما نخمو في les jeunes promoteurs ou les jeunes innovants ou الناس اللي ما عندهاش les moyens d'avancer donc on essaie de les accompagner, de les orienter ou bien sûr on adapte l'accompagnement selon chaque cas selon chacun enfin de compte. أنا حسب فهمت من كلامك سي رمزي اللي من بعد الديبو نتاع الكانديداتور فما اون فاز نتاع اكومبانيومون ولا ديريكتومون نحكيو برينسيبالمون على بعد يعني لوغيا الناس اللي باش تربح هذوكم لابي اللي لي اكومباني بور خاطر هذوما كي نقولوا انوفاسيون تاع باش تكون جوست الفكره راه باش تكون جوست الفكره لا بيان اكسبوزي ويربح بها مي غدوة في الميز ان بلاس يعني التجسيم على ارض الواقع selon le cas bien sûr on essaie de l'accompagner on lui fait une sorte d'incubation pour que l'idée هذيك تولي على ارض الواقع وتتعمل معناتها تقريبا bien sûr que ce soit à travers les experts de l'API que ce soit à travers une orientation باش توجهوا تمشي للبلاصه الفلانيه ولا on les met en contact مع organisme معين pour plus de c'est selon le cas en fait maintenant je me crois que c'est un coaching quasiment personnalisé selon le cas parfait و par rapport parce que احنا نحكيو على ان كونكور ناسيونال بالنسبه للسيليكسيون على ليشيل ريجيونال باسكو فما ايتاب تصير على ليشيل ريجيونال والا لي سي معناها لي كانديدا اللي يشاركوا من كامل التراب الجمهوريه دونك فما سيليكسيون جوست على ليشيل ناسيونال en fait la sélection la présélection régionale نحيناها plutôt من 2016 قبلها كانت على ليشيل ريجيونال كانوا يتعمل دي كوميسيون على ليشيل ريجيونال ومن بعد فما bien sûr un jury national mais من 2018 déjà ولات à l'échelle nationale d'une part de deux بالconfiguration هذه conception جديده نتاعها puisque tout est digital donc كل شيء باش يصير معناتها ما تعرفش منين يجيك لو كانديدا réellement مش بالضروره ما تعرفوش جاي من قابس من مهديه من جندوب on sait pas réellement معناتها نجم يكون il fait la en fait هما ils sont obligés de faire une candidature quelque part anonyme لا تحط لي اسمك لا ادريسك شيء معناتها باش لو جوري ما يعرفكش دونك في الاخر معناتها من كي يجيو لي دوسيي الكل وي دونك سينو فما اون بري سيليكسيون من الاول سكون ابل ادمينستراتيف معناتها تشوف اللي انت الاوراق اللي بعثهم موجودين الكل اكسيتيرا من بعد اون ايفالواسيون بالنسبه لي دوسيي روتونو اي بيان سور في الاخر il y aurait normalement une sélection de les 10 premiers de chaque catégorie باش يعملوا معاهم une entretien بين قوسين ولا une présentation en fait orale en visioconférence ينسقوا معاهم وهذيك الإتاب الأخرى باش تكون باش يختاروا 3 على 10 معناها بارابور à chaque catégorie enfin العشرة هما نورمالمون 10 من جمل tous les candidats de chaque catégorie من العشرة هذوك من برانسيب باش يختاروا ثلاثة qui sont les lauréats ou les gagnants du concours ان شاء الله كما احنا نقولوا الاعلان على النتائج معناها عندك فكره وقتاش نجم تكون نورمالمون هو شنو هو لو كونكور احنا قلنا اخر ديلي بور لانسكريبسيون ان شاء الله دونك لو 2 ماي 2021 اي نورمالمون لا سيريموني ça sera في الصيف نقول لك علاش ما عطيتكش اون دات اكزاكت ولا واحد خاطر le délai de dépôt des candidatures توخر مرتين donc c'était من الاول كانت حتى من 12 افريل قبل لو 12 افريل كانت فان مارس بعد ولا 12 افريل وتوا ولا لو 2 ماي donc كان بريفو السيريموني تو سا باش تكون في ماي donc توا il y aura un décalage مع شهر رمضان مع العيد etc en principe ça sera يا اما في الصيف دونك جو ديري في شهر جويي ما عنديش لو ديتاي على غالب باش يعرفوا اما سينو ça peut coïncider avec المبرمج اللي هي يوم وطني للترانسفير دو تكنولوجي نورمالمون
سبتمبر بين سبتمبر وشهر نوفمبر دونك نجم يكون في الوقت هذاك فهمت. بارفي. بيه سي رمزي بارابور لي زيديسيون القدام فماش لوغيا من ولايه مهدي؟ بيان سور نقول بيان سور ولا انه بون لو لوغيا اللي عندنا في المرتبه فينا جا en 2016 c'était Lisette de Mehdi وقتها à l'époque avec si je me rappelle bien avec l'idée نتاعهم كانت سمارت ماوس دونك لا سوري انتيليجنت. بون لي ديتاي باش نتذكر لي ديتاي نتاع شنو بالضبط الحقيقه ما نجمش ندخل في لي ديتاي اما وقتها parmi les applications اللي نجم يعملوهم à travers une souris en fait quelque part كيما السوري نتاع كلافي نتاع l'ordinateur mais السوري هذه elle transmet elle peut capter et transmettre les données نتاع الصحه نتاع l'utilisateur de l'ordinateur ولا غير. دونك اللي عندها استعمالات طبيه كسوا مثلا تلقاك تستعمل اسكو لو ريتم كاردياك جو سي با لاتونسيون بون نعطيكم فاغمون خاطر تيتر انديكاتيف مي لو بلوز امبورطون في هذا اللي حابين نقولوا انه في لا ريجيون تاع دومادي وقت اللي قدمنا دي كانديداتور جو دي قدمنا خاطر اون فيت نخدموا كلنا مع بعضنا راهو que ce soit API, centre d'affaires, université, RIL, en fait, on essaie de travailler en collaboration pour que ce soit في بعض المؤسسات ça avance على مستوى الولاية الكل que ce soit dans le secteur اللي نحكيو فيه l'innovation. Donc c'était la participation de Lisette de Mehdi. Ils ont eu le deuxième prix. ودايور على ذكر اللي كنت نحكي فيه شنو à part le flous. Ils ont participé au salon, un salon des innovateurs à l'époque في الكويت. ومن بعد un autre salon de l'innovation في بروكسل أو جنيف نسيت بالضبط وين البلاصة. Donc pour dire معناتها c'est concret c'est pas claim c'est pas واحد وإن شاء الله معناتها نحن تو عندنا 6 مؤسسات جامعية في ولاية المهدية مثلا على ذكر تو ولاية المهدية peut-être مش كلهم خاطر ما نحن عندنا لينوفاسيون او بلوتو لو سكي لو ريفلكس تاعنا انوفاسيون ايجال انفونسيون وقت اللي هي الانفونسيون سي نوع من انواع الانوفاسيون مي المؤسسات الجامعيه واللي عندنا على الاقل في الجهه ان شاء الله كل ماذا بينا نحن كلهم يشاركوا كل واحد يقدم ان بروجي اللي نجم يكون جاي من اون ايدي دان دو لور étudiants في بي اف واحد من لي لابوراتوار كيما ليزيت ولا ليسات ولا تاع الانفورماتيك المعهد العالميه عندهم لي لابوراتوار اللي سيرمون عندهم افكار وعندهم ما يبخلوش خاطر عندهم الافكار موجوده لينوفاسيون سي سور موجوده هما ساعات ممكن يبخلوا ساعات صعب عليهم مي نقدر لكم العمليه سهله على الاخر ما فيها شيء سي دي انا نقول لهم 3-4 clics à faire sur internet et c'est bon معناتها la candidature est faite. De toute façon NSNA نتصور il y aura plusieurs candidatures surtout في الكاتيجوري نتاع les innovations concernant le Covid-19 على خاطر بالحق شفنا plusieurs initiatives حتى في البريود نتاع الكونفينمون دونك اللي سوا حتى ليزيت ميدي نتذكر وقتها عملوا الشامبر نتاع التعقيم فما plusieurs initiatives اللي خموا باش يقابلوا سوليوشن بور au moins faciliter والا باش الانسان ينجم يتعايش مع الجائحه هذه دونك ان شاء الله غمه وتنزيح علينا دونك لهنا يعطيك صحه سي رمزي يظهر لي توتي كلير عطيتنا يظهر لي لي انفورماسيون نيسيسير الكل دونك كيما قلنا délai نتاع الكلوتور نتاع لي انسكريبسيون ولا لو 2 ماي 2021 donc mais il a comme chance pour postuler donc vous devez que entrer sur la plateforme donc www.concours-national-innovation.tn donc تلقاو les étapes le process نتاع l'inscription الكل donc déjà انا دخلت له اللي très facile معناها à suivre donc voilà n'hésitez pas واذا كان تستحقوا اي معلومه ولا اي ايضاحات اخرى donc ما عليكم كان تتصلوا بالادارات الجهويه لوكاله نهوض بالصناعه والتجديد وبسي رمزي بيان سور فيما يخص لابي مهدية. مرحبا بكم. ما عادش تحبش تضيف حاجة أخرى سي رمزي؟ والله نجدد شكري ليك مدام إيمان مرة أخرى والإذاعة منار FM على الاستضافة هذه وديما على ذمتكم في أي حاجة نجموا نفيدوا بها كسوا مناخ الأعمال عموما التجديد في الإطار هذا. بالطبيعة احنا هذه باش تكون المرة الأولى معنا سي رمزي لكن ماهيش مرة الأخرى خاطر نعرفوا زادا كي نحكيو على توسكي أبوي الانفستيسمون وانسيتاسيون دونك سي توجور لهنا سي لابي معناها اللي هي كي نقولوا احنا كي جير معناها تو سي ميكانيزم دابوي دونك ان شاء الله في موعدنا الجاي
قدة ربي ونقول لكم على بروشين. سلامة.